السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا اليوم غنوريكم إن شاء الله كيفاش تنشئوا موقع جوجل سيت باستعمال البيسي ولا فقط الهاتف، لأن كاين اللي تيبغي يستعمل فقط الهاتف. دونك أول حاجة جوجل تتغوشيرشي جوجل سيت. دونك خص تكونوا ديجا كونيكتي في الجيميل ديالكم. دونك راه كليكيتو على جوجل سيت. دونك هنا donc Google Site, pardon. Pour créer ou modifier un site, accédez à Google Site depuis votre ordinateur. نعطيكم واحد الميساج يقول لكم ان ما يمكنش تكريو جوجل سيت من البورتابل ديالكم ولا من الطابلت. دونك هنا باش تحلوا هذا المشكل، دونك بالنسبه اللي عنده ان بروبليم في ما عندوش ان بي سي، دونك يسوفي دونك تكليكيو على فيرسيون بور اورديناتور باش تحولوا النافيغاتور الفيرسيون ديال الديسكتوب. دونك هنا يخرج لكم لا فيرسيون ديال جوجل سيت ديال الديسكتوب، وتشوفوا لي سيت ريسون باغ اكزومبل اللي مداير هنا، ولا تقدروا تكريو ان نوفو سيت باغ اكزومبل فيد، ولا تعزلوا ان تمبليت. دونك هنا تمكنوا انكم تكريو ان سيت غير من البورطابل ديالكم. دونك هنا تكتبوا باغ اكزومبل لو تيتر ديال فوتر باج. Donc, je sais pas, site de sport, ainsi de suite. هنا تقدروا تجربوا par exemple ce qu'on appelle drag and drop. بغيتو par exemple تكليكيو هنا افيشي لكم هاد لو كونترول. هنا تقدروا تاجوتو دي زيماج، هنا عاوتاني تموديفيو لو تكست ainsi de suite. دونك هنا خصكم تشوفوا غير في هاد لا بارتي par exemple insertion. دونك تشوفوا هاد هنا باغ اكزومبل عندنا كيلكو كونترول. هنا عندنا تكست ريدكتيبل، دونك هذيك لا تكست اللي تطلع وتنزل. طابل دو ماتيير يعني منيو. هنا كاروسيل ديماج يعني اونسومبل ديال لي زيماج اللي تيديفيليو. هنا عندكم لي بوطون لي سيباراتور انسي دو سويت. دونك هنا تحاولوا تيستيو هاد لي كونترول كاملين. هنا عندكم لي زيماج مع لي تكست انسي دو سويت، تقدروا تكليكيو عليهم انسي دو سويت. تقدروا تعزلوا باغ اكزومبل ان تيم، باغ اكزومبل تيم كوم فو فوايي، تبدلوا لو تيم انسي دو سويت. تقدروا هنا لاباج الاولى تكون باج اكوي. دونك تقدروا بيان سور تاجوتيو اون نوفيل باج سو باج انسي دو سويت. وفي الاخر بيان سور تكليكيو على بوبليي وتدخلوا لو نون ديال لو سيت ويب اللي بغيتو. باغ اكزومبل غنديرو سبور ماروك. بيان سور هنا جوجل سيت في ليبرجمون ديالو كيعطيكم باغ ديفو لو لين ديال جوجل سيت. دونك صلاحتو site.google.com/view عاد تيدير لكم /sport maroc. تقدروا من بعد ان شاء الله تاسوسيو لو سيت ديالكم واحد النون دومين راه بغيتو. اوسي ما تنساوش ديروا ليه جوجل اناليتيك. دونك تاجوتيو اللين في جوجل اناليتيك باش تشوفوا لي زانفورماسيون على شحال من واحد تيدخل لكم لو سيت انسي دو سويت. دونك هنا من بعد هنا باغ اكزومبل تشوفوا لادريس كانت ديجا اكزيستونت، تقلبوا على اون اوتر ادريس ainsi de suite. Donc vous تبيبليو، تكليكيو سور بيبليي. دونك الله يسر الامور. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.